22 22 ضرب، عفوا اسف دكتور حقك علي، 22 ضرب 300 يساوي. يا سلام يا سلام. ايه سيدي، وكم حمار اسبوع مر لعندك؟ حمارين. اهلين اهلين وسهلين، اهلين عمي ابو حدو، الله يعطيك العافية. قوم دكتور قوم، الله يوفقك. اهلين بنور عيني، اهلين برمشي. تفضلي تفضلي، اقعد عمي، ليش واقف؟ اقعد، الله يخلي لنا اياك. اهلين عمي، يا ميت اهلا وسهلا. شو بتحب تشرب عمي؟ شو بتحب تشرب؟ قهوة لك على راسي، pronto. دكتور ظافر، دكتور ظافر. اهلين وسهلين. اهلين دكتور. لك الله بعتك. لك امور امر. بدي منك الخدمة. عيوني لك. هذا الواطي شوكت طلب مني ساوي له فنجان قهوة له ولخطيبته وابو خطيبته. بمعيتك بمعيتك فكني احسن ما ضوج واعمل لي شي مشكلة. من عيني وراسي انا بساوي لهم قهوة. روح انت دكتور. لك طول عمرك اصيل. روح ان شاء الله بتمشي على مهلك. ايه اهلا وسهلا اهلا وسهلا. شفت الدكتور ظافر تعمل له القهوة بالجماعة فوق بعضها. وين شايف؟ هون بالعيادة. وين بدك تشوفني يعني؟ هون بالعيادة. الله يشفيك دكتور ظافر، على فكرة شاطر، خلال اسبوع بتطلع من هون مثل الحصان. فيني افهم مين حضرتك وليش جاي لهون؟ انا كل يوم بهالوقت بمر لعنده، شوف شو عنده زبالة باخذها وبمشي. وين ليش عم تسوي هون؟ لك ما تروح تشوف شغلك، روح. شو شايفني ما عندي ذوق؟ شو ما عندي نظر؟ شلون يعني؟ خلصوا زبالتكم، خلصوا قهوتكم وبنمشي كلياتنا سوا. تفضل شرف.